بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. بلادي يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. يا زين البلدان، يا جنة على حد الشوف، يا أرض كريمة مضيافة وجمالها ناطق بحروف. ناسها نخوة وظرافة، ناسها نخوة وظرافة، وكرمهم شيع معروف. شحال يا بلادي واللافة واللسان يجي ويشوف. البلدان يا جنة على حد الشوف، أرض كريمة ضيافة وجمالها ناطق بحروف. السلام عليكم خوتي المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ احوالكم؟ ايوا غبول هذه غابت عليكم اختكم حياة. كنتمنى بعدا اولا قبل ما نبدا الفيديو ان شاء الله كنبغي ان شاء الله تشجعوني باللايكات، وغادي نطلب منكم زعما تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخير باش ان شاء الله المشاهدة كما شفتوا راني غبت تقريبا شي عام هذا، يعني راه المشاهدة هبطات بزاف. ودابا بقيت جالسة يا البنات في هاد الطبيعة، هاد الخرجه ديال مكناس طريق فاس. بقيت جالسة وانا نفكر، قلت لا لا انا داك اليوتيوب والله الا زوين، كيعطيني واحد الطاقة ايجابية وكيقويني وكيعطيني واحد l'énergie، كنوض نصوب شي حاجة ولا المهم كنشارك مع المتتبعين وكنلقى كومونتيرات زوينة كيحفزوني وكيعطيوني واحد الطاقة، يعني كيحمسوني وكنولي حتى في ال moral ديالي كنولي الحمد لله مزيانه. ايوا قلت علاش لا نبقى ندير فيديوهات مع خوتي وخواتاتي ان شاء الله، وهكا نفوجوا مع بعضياتنا. المهم البنات ما تديوش عليا، راه اختكم حياة شكوى الله، ما نشكيش عليكم. المهم عندي الحملة شكوى الله في السنان ديالي، وتنفخ لي هذا الحنك هذا، ما بغيتش نوريكم، نفخ لي المهم الوجه كامل، ما بغيتش نشكي عليكم شكوى الله سبحانه وتعالى. نطلب الله في هذا النهار المبارك وهذه العواشر المباركة يهز عليا ان شاء الله هاد النفخ هذا، واللي مريض بشي مرض الله يشافيه والله يفاجئها علينا كاملين، والله تعالى اللي في نيته شي حاجة زوينة يسهل عليه، الله يغنينا ويغنيكم ويرزقنا من حيث لا نحتسب كاملين يا رب العالمين. المهم حيت جاتني مع السبت والحد هاد الانتفاخ، مشيت les urgences كاملين كيقولوا لي والو، خصك تمشي عند اختصاصي، يعني عند dentiste اختصاصي هو اللي غادي يعرف الحالة علاش هاد الانتفاخ واقع، واش من اللثة واش من الضروس واش من السنان. المهم كنتسنى حتى الغدا ان شاء الله الاثنين باذن الله، ايوا ونمشي ندوز باذن الله. هادشي اللي كاين، داكشي باش ما خديتش les antibiotiques ولا هذا، ما كنبغيش ناخذ شي حاجة من la pharmacie بلا طبيب، فحتى ان شاء الله غدا باذن الله وندوز ان شاء الله ويكون خير، ونطلبوا الله الشفاء لنا ولجميع المسلمين. ومهم هاد الطبيعة البنات كنتمناها لكم، وكما كنقولوا دائما الانسان ما يبقاش جالس في الدار بزاف، كتعرفوا والله الا الدار اللي كنجلسوا فيها وكنبقاو غير مع التلفازه والشغال، وراكم عارفين تبارك الله التصوير التقضيه المراة ما كتساليش، عندها واحد المهمة صعيبة صعيبة، ربة البيت راه عندها واحد المسؤولية كبيرة في الدار، راه ما يقدرها غير اللي كيعرف لها والله العظيم. فلهذا نخرجوا شي شوية مع هذه العطلة، بنتي كتهضر مع العطلة هذه، الانسان يخرج شي شوية مع وليداتو ولا مع راسو ولا مع الزوج ديالو ولا مع المهم كاين الخوت كاين الحباب، فلا يخطي علينا الحباب وصافي. المهم اختكم حياة كما كتشوفوا راه حنا حيدنا السبول، وكيعجبني انا كنموت على السبول. ايوا راني كناكل البنات السبول بصحتنا وبصحتكم. الا شهيتكم خرجوا اختي للطبيعة وتسرحوا مع الطبيعة، ما كاينش اللي يقول لكم السبول ديال الله، ما كاينش اللي يحيدوا لكم ولا يقول لكم لا هذا شريوه ولا شي حاجة. الحمد لله على بلادنا، والله يحفظ ملكنا والله يخلي لنا البلاد دائما مزيانه ومنوره. ايوا هادشي ما نقول لكم. المهم هذا فيديو بديت معاه ان شاء الله، بديتو ان شاء الله من هنا. باش ان شاء الله يكونوا فيديوهات ان شاء الله كنتمنى يكونوا مزيانين باذن الله. وطلعوا لي هذه القناة الدريويشه المتواضعه، وكنقول لكم باي باي عليكم وتبارك الله عليكم، وخليوا لي تعليقكم زوينه، واش بغيتوني نرجع اليوتيوب ولا نمشي نجلس بحالي. المهم يلا كنتمنى لكم ان شاء الله عطله سعيدة وعواشر مباركة بالصحة والسلامة علينا وعليكم، وادعوا لي بالشفاء. يلا باي باي.